وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد وانصر من ابتغي وارأف من ملك وارأف من ملك واجود من سئل واوسع من اعطى. اللهم انت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك الا وجهك، لن تطاع الا باذنك ولن تعصى الا بعلمك، تطاع وتشكر وتعصى فتقبل. اقرب شهيد وادنى حفيد، حلت دون النفوس واخذت بالنواسي وكتبت الاثار ونسخت الاجال. القلوب لك مفضيه، القلوب لك مفضيه، والسر عندك علانيه. الحلال ما احللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والامر ما قضيت، والخلق خلقك والعبد عبدك، وانت الله الرؤوف الرحيم. الخلق خلقك والعبد عبدك، وانت الله الرؤوف الرحيم. الخلق خلقك والعبد عبدك، وانت الله الرؤوف الرحيم. انت الله الرؤوف الرحيم. انت الله الرؤوف الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اجعلنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو اهله، واجزي الانبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لي ولوالدي، واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا مناهجنا وأمورنا، وأعيذنا من شرور نفوسنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب سجد قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ولواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم الهمنا مراشد امورنا واعذنا من شرور نفوسنا. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصارا وأذل الشرك وأشرارا. اللهم من أراد بالإسلام خيرا وبالمسلمين خيرا فوفق كل خير، ومن أراد بالإسلام شرا وبالمسلمين شرا. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، إنا نجدك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنز منا صالح ما أعطيتنا. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل. اللهم علي مغفرة فرما، اللهم علي مغفرة فرما. ہم پوری کی پوری امت مولا آپ کے دربار میں گنہگار ہیں، اور ہم تو اقراری مجرم ہیں، ہم نے اپنے جرموں کا اقرار کیا ہوا ہے. اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما، پوری امت سے درگزر فرما. اے مولا امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے، یا اللہ امت پر سے ناراضگی کو اٹھا لے، مجھے بات مغفرت اور مجھے بات رحمت امت میں قائم فرما دے. اے اللہ مجھے بات مغفرت اور رحمت پوری امت میں قائم فرما دے. امت کی صلاحیتوں کو اے مولا دین پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. امت کے مالوں کی، جانوں کی، آبرو کی، دین ایمان کی ہر جگہ حفاظت فرما لے، ہر خیر سے مالا مال فرما لے، ہر شر سے